السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ يا رب تكونون بخير وتبدأ تشوفون فيديو اليوم. طبعا أكيد قبل كل شي نصلي على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. باو قبل لا أحكي لكم إيش دا أسوي وشنو الفيلم، أو أكيد قرأت من العنوان، بس أريد أقول إنه أنا أساس إنه هذا الفيديو يكون مال تغييرات بالمطبخ مالتي، بس ما قدرت اسويه لان صارت يعني العزيمة هاي، فما قدرت. قلت اوكي ورا العزيمة ان شاء الله اصور يعني الفيديو وانشره ان شاء الله لكم. طبعا حتشوفون اكو بعض الاشياء شوية متغيرة، لذلك بس ما قدرت اكمل كل شي قبل العزيمة، كان يعني الوقت ضيق، فقلت اوكي عادي يعني ورا العزيمة او عادي يعني ما راح يصير شي مثلا. الحمد لله. مثل ما تشوفون اليوم الفيديو بيرفكت يعني كل شي حلو كان. والله كلش فرحانة انه عزمت اهلي يمي. طبعا اهلي صار لي هواي اني اصلا ما عازمتهم الصراحة. والله صار لي صدق يعني هواي مو هيجي. زين سبحان الله صارت انه برمضان الله قسمها حبايبي. وطبعا هو عزيمة وثواب بنفس الوقت. والدة زوجي الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة يا ربي، ويرحم جميع الأمهات المسلمات والمسلمين يا ربي. طبعا مثل ما شفتوا أول شي بلشت بيه باللحم. هاي هنا قبل يوم أني زين حبايبي قطعت اللحم. هو أصلا القصاب يعني منقطعة زين على مود العظم وهاي الأمور، بس اني كملت عليه اكيد وغسلته غسله زينه، واخرت الشعر مالطلي، الشعر مدى الصوف ما المهم، واخرت هاي الاشياء مالطلي حتى ما يبقى بي اي شي، وينغسل غسله زينه ويصير فله. زين حبايبي بعدين سويت اني ورا ما غسلته وخلصته جيت اخذت بصل ونوم بصرة وورق غار اكيد وهيل، وضفتهن اكيد بالبداية، اعطيتهن شوية حمسة خفيفة، بعدين ضفت اللحم. مثل ما تشوفون ما شاء الله اللهم صل على النبي، اللحم يعني هبر شلون ما نقول، ويعني مو حل صغار. زين حبايبي حمسته حمسة زينة، ظليت احمس باللحم لحد ما تشوفون وصل لهاي المرحلة انه تشوح تشويحة زينة. زين حبايبي بلشت ايش اسوي، حطيت كاري وفلفل اسود و كركم شوية، وطيته هم تقليبة سريعة حبايبي، وبعدين غطيت الجدر عليه. طبعا قلت مثل ما قلت لكم هاي قبل يوم اني بلشت كمل يعني بلشت اسوي اللحم، لان اكو اشياء عفو تاخذ وقت من عندي. زين فقلت ليش اخبص نفسي ثاني يوم خب من الليل اكمل الاشياء اللي تاخذ وقت واخلص منها. طبعا انا ضفت شوي كمية مي هواي، لان تعرفون اللحم راح يستوي ويظل يفور يفور، فراح ينشف من المي، فاني اريد المي اريد اسوي مثلا ثرد بي اسوي سوب وهاي، فما اريد يبقى شوية من عنده. ماش حبايبي اكيد حط حني حميت مي بالهذا القور المغلي بالغلاية وضفته عليه. هنا بلشت شو اسويه، بلشنا انا وزوجي الصراحة انه نفلس التمر. سويت الاشياء اللي تاخذ وقت من عندي، حتى ثاني يوم قلت ما اظل يعني هيجي اروح هيجي واجي هيجي وفرد نوب اصير يعني انخبص. زين حبايبي ومع هذا كله يعني شوي انخبصت، بس اكيد خواتي نقدرني الله يخليهن ان شاء الله. طبعا حبايبي ورا ما فلسنا التمر كمية زينة من التمر وخلصنا. طبعا مو بس هاي يعني كيسين تمر سويت. شوفوا هاي الغلاف هسه شوفت لكم اياه الاكياس، هاي ضروري يصير بكل بيت والله، يعني انقاذ انقاذ. يبقى اكل مثلا بالماعون شي تغلفينه بهيك بيه وتحطينه بالثلاجة، لا ريحة الثلاجة تصير بالاكل ولا اي شي، والله انصح الكل يجيبه. زين حبايبي مثل ما شفتوا غلفته بيه وخليته بالثلاجة، وجيت غسلت ذني اللي يعني صارن من ورا مال التمر وهالامور، فغسلتهن اكيد وغسلت السنك همين. وهسه نشوف شو راح نسوي بعدين. عاد رحت للحمام اني كنت غاسل الملابس وهاي الامور، فشنو اكيد الحمام راح يصير هوسه، فقلت اني هيجي راح انظفه يعني وابلش بيه، فقلت خليه بالليلة كاملة.
طبعا مثل ما شفتوا كملت الحمام، نظفته وخلصت. حبايبي، حبيت اقولكم على هذا الرف بشكل زين. ما توقعت الصراحة اللاصق مالته هيك قوي ما شاء الله. زين جبت من عنده الصراحة، يعني ردت هذا مال الولد اللي اكيد كلكم شايفينه، بس ما لقيت هذا مال فيل، فقلت عادي خل اجيبه. بس والله زين سويت انه جبته. اني منظفة اصلا شت الحمام، يعني مخلصته، بس تعرفون من اغسل ملابس والغسالة تكون بالحمام راح يتوسخ ويصير هوسة ولا عباك مسوية شي. فالحمد لله وشكر يا ربي كملته وخلصته. واتجهت وين؟ اتجهت اسوي حلا. باعوا هذا الحلا ادمان، يعني صدق طيب ويخبل. يعني متأكدة اي احد حيذوقه حيقولك عاشت ايدك وشون سويتيه. يعني انتو حتشوفون مقاديره ابسط منها ماكو. وهذا على فكرة من زمان اعتمده. زين متشت بالمدرسة والله صديقتي كانت مسوية طبقات هو البسكت بالكاكاو، قلتها شلون مسويته؟ قالت لي الطريقة، تخيلوا منها لحد هسه اني اسويه. وحرفيا يعني لذيذ لذاذة مو طبيعية، مو بدون مبالغة والله. اي احد قلت لكم راح يذوقه حيقولك شلون سويتيه وعاشت ايدك. ومكوناته بسيطة، أبسط من هيك ترى ماكو. اللي هي قشطة، هاي الباكيت القشطة هسه شفتوها، وكاكاو خام المر، وشكر. انتو بعد حسب الرغبة، يعني الشكر شوفوا انتو ذوقوه تحبونه هيجي او حالي بعد اكثر بكيفكم. وايضا اللون مال كاكاو يعني تردون هيجي او اقوى اللون هم بعد حسب الرغبة. بس بالنسبة إلي أنا أحب هيك لونه، أحس كلش كافي وتمام. وقلت لكم الشكر انتو ذوقوه شوفوا تردون حيل حالي تردون لا. وعلى فكرة هذا يعني الحلا اعتمده اني من زمان من زمان حرفيا، قلت لكم من شو وقت. زين حبايبي اكيد هنا ها، واكيد حطيت يعني هاي الاكياس اللي شوفت لكم اياها. بالنسبة لي انقاذ. وانا كانت عندي مشكلة يعني انه اي شيء احط بالثلاجة تصير ريحة الثلاجة بيه، وهذا الشيء مزعج بشكل مو طبيعي بالنسبة للكل اكيد. زين بس ما طول عندي هاي الاكياس ما احتارت الصراحة، الحمد لله سويتها واني مطمنة. زين حبايبي، وحطيته مثل ما قلت لكم بالثلاجة. سويته اني بالليل هم على مود انجز، وهم اكثر شيء على مود اذوق يعني الحلا مالته. تعرفون صايمة ما راح اقدر اذوقه، وكل واحد حيقول لي شكله اكو بيهم يحبونه حيل حلو، اكو بيهم لا يحبون بيه مرورة. فقلت لا خلاني اسويه وها هي واخلص منه. هنا سوت اني حطيته بالثلاجة مثل ما قلت لكم. بلشت وين؟ بلشت اسوي شو اسمه بصل ونوم بصرة، لان ما قدرت احطهن. هسه تعرفون من دا يبلش يستوي حطيتهن، انه بصرة تعرفون يصير مرار. والملح ايضا هنا دا اسمي ودا احط على روح عمتي الله يرحمها، وراح ارواح المسلمين والمسلمات اجمع، ويا ربي ان شاء الله واصل الثواب. طبعا اني ورا ما شفت اخر شي استوى، يعني مو استوى اكيد، ورا ما استوى اللحم وخلص طفيت النار عليه ورحت نمت. بعد ما قدرت، حرفيا ما قدرت. هاي هنا مثل ما تشوفون هاي ثاني يوم هذا السوب مال اللحم يخبل، واللحم ذايب ذوبان. زين حبايبي مثل ما تشوفون الهوسة بعدني ما منظفة، بعدني كل شي ما مسوية، بس قعدت من وقت حتى انجز. تعرفون والله يعني حرفيا البارحة انتهيت، نمت ما ادري بروحي حتى. بس قلت يلا عادي. بلشت يومي وسميت بسم الله، توكلت على الله. قلت يا الله خل ابلش باليوم. اكيد هنا مثل ما تشوفون حطيت الشوربة على النار، قلت حتى تستوي واخلصها واكمل الحمد لله. وهنا اكيد بلشت بشنو؟ بلشت اسوي طبقات البسكت بالكاكاو. هذا مثل ما تشوفون الخليط اللي سويته البارحة. يعني شفتوا قوامه شلون حلو كان، ولحد هسه قوامه حلو. سوى بس شوية مو يعني يصير يعني لين وهان. هنا حبايبي بلشت اسوي قلت لكم بالحلو، لان تعرفون عادي نحط بالثلاجة مو مشكلة. اكيد هو طبقات بسكت. اول شي البسكت يعني اغمسه بالحليب، بعدين احطه وين؟ بالبايركس، وهكذا احط بعدين طبقة مال كاكاو. طبعا اكيد اطفالي هنا يساعدوني،
وقوة خلوني اشتغل واخلص. تعرفون كل ساعة مادين ايدهم وما ادري شنو، احنا ما نحب هاي السالفة، على مود اخاف ايدهم مثلا بيها شي، هاي ما نحب. زين بس هم خطأ يعني شو يسوون، قبل ما يرحون هم قاعدين يمي ودا يبان ايش دا اسوي. طبعا حبايبي مثل ما شفتوا طبقة بسكت، طبقة من الكاكاو، وهنا أنا عندي الحليب خلاص، وكنت موصي زوجي يجيب حليب وياه ونسى خطيه باعه خليتها على النص. زين خلاص الحليب اللي عندي بس، عاد زوجي خطيه اجا جاب مسواق وما اعرف ايش، بس شنو نسى الحليب، عاد وراها دزيت ابني وما ادري شنو وجاب لي. اكيد الزلاطة على اليمن، وكلهم اصلا يردون الزلاطة من ايد زوجي صراحة، لين سبحان الله تصير طيبة ما ادري ليش من ايده. المهم حبايبي هنا همين جت على المسواق اللي جابه زوجي، بلشت اصفط بيه، حتى اهم شي عندي اني كان بهذا اليوم ما تصير هوسة علي، لان بس اشوف هوسة خلاص ارتبك. باعوا لي اكيد الثلاجة مفجورة زين بس اكيد على مود السمك وهاي الامور ما خليتهن يعني بالفريز، لان انا قلت حرامات يعني، وهو ثاني يوم راح ابلش بيهن، فما خليتهن بالفريز، خليتهن جوا حتى يبقى شون طازجات يعني. زين حبايبي هنا الشوربة بلشت تفور، وبهاي الأثناء هي استوت الشوربة وسويتها هرستها هاند بلندر على مود تصير كريمية وكلش طيبة. زين حبايبي هنا بلشت أسوي بحشوة البرياني، أكيد اللي هي عبارة عن بوتيتا و شو اسمه وجزر وكشمش وهاي الأمور. أكيد أني أمشي ألملم. زوجي طبعا خطأ يساعدني والله، هواي سوى لي زلاطة وسوى لي شو اسمها الخضرة مثل ما شفتوها، وهاي بعدها خطير حدثت تنتظر الحليب حتى اكملها. بس الحمد لله وشكر هناك كان ما عندي شي، بس انه اهم شي ألملم ألملم ألملم، ما ردت هوسة. واكيد زوجي يعني خطير مو بس ساعدني بزلاطة والهاي، اكيد لا والله خطير هواي ساعدني، وما عدا انه هو تأذى كل ساعة طالع وجاي رايح وجاي رايح وجاي على مود يجيب غراض وما ادري شنو. تعرفون بعد الواحد من يسوي عزيمة هنا باعوا لي الهوسة اللي هنا شفتوها طبعا الهوسة. طبعا هذا المفرش كنت غسلته اكيد، بعدين قصين زوجي خليته يقصلي الزايد من عنده حتى من احطه يكون مرتب. واكيد اللحظة الحلوة، الفقرة الحلوة اللي هي البخور، بخرت اكيد الهول بعد ما نظفته وخلصت. زين حبايبي بخرته، وهنا الحمد لله والشكر يا ربي كملت الطبقات البسكت وخليتها بالثلاجة. زين حبايبي باعوا، اني هذا سويته الفيديو على جزئين لان مرته يصير طويل وما اعرف اصلا اقوم شو احكي زين حبايبي، فان شاء الله يا رب كم يوم وانزلكم الفيديو الكامل مال عزيمة. زين كان هم بوقتها مفاجأة كلش حلوة طبعا من زوجي، واكيد ان شاء الله يا رب يكون الفيديو عجبكم حبايب قلبي، وتنسوا اللايك واشتراك، ومع السلامة.